التونسي معروف وليدها، وفي تشلويش ما يقدو حد. كيف تعرف اللي عليسة بنت بلاد كاملة بجلد سور، واللي حنا بعل كيف تحصر عمل دورة على l'Europe الكل باش يسلكها، تفهم اللي التونسي من أوله تكتيك وعمره ما يحير. والحكاية هذه التوا في دمنا، والتونسي باللي تصعب عليه ديما يلقى الحل، بتشهليلة يسهل الصعيب ويغلب الوقت، مهف يخطفها وهي طايرة، ومن حتى شيء يبني حاجة كبيرة. ديما يلوج على الفرص، من فكرة صغيرة يدبر راسه ويوصل للي يحب عليه. وما دامك انت زادة تونسي، الشي هذا باز يجري في دمك، وكي تحب تعمل حاجة تسلك امورك. ملا مرحبا بيك في ال page فيسبوك يوث مور باش تعرف اكثر حكايات تشجعك باش تعمل كيما برشا توانسة نجحوا قبلك.